أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد
الله
سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعلم الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الرحمن الرحيم
والضحى والليل إذا سجى ألم يجدك يتيما والله إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق وإنه يعلو ولا يعلى عليه. هكذا إخوة الإيمان والإسلام استمعنا إلى آيات الله البينات من هذا العلم الطيب المبارك. أهل القرآن الكريم هم أهل الله، هم أهل الله وخاصته. فضيلة القارئ الشيخ أحمد محمد عزب من هذه الرحاب الطاهرة، رحاب مسجد التوحيد بزاوية بلتان التابع لإدارة برشوم بمديرية أوقاف القليوبية، احتفاء واحتفالا بمولد الهادي البشير صلى الله عليه وسلم. والآن مع رحاب العلم والعلماء الذين قال عنهم سيد الأصفياء صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء لم يورثوا دينارا ولا درهما ولكنهم ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. مع الكلمة الطيبة وفضيلة الشيخ صبحي صادق علوان مدير إدارة برشوم بمديرية أوقاف القليوبية، فليتفضل فضيلته مشكورا. الحمد لله رب العالمين، حمدا لك يا ربنا على نعمة الإسلام
سيد الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، علم فسطر وعصي فغفر، فهو وحده غفار الذنوب وستار العيوب. من للعباد غيره؟ من الذي وقف على بابه ورده؟ ومن الذي سأله ولم يعطه؟ كل شيء منكم عليكم دليل، وضح الحق واستبان السبيل، من أقام الوجود بين كاف ونون، سبحانه يقول للشيء كن فيكون. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، خير من أرسله الله، وخير من مشى على أرض الله، وخير من دعا بدعوة الله. فاللهم إننا جميعا يا ربنا في شهر سيدنا النبي المصطفى نصلي جميعا ونسلم على سيدنا رسول الله صلاة يا ربنا نأمل بها جميعا أن نكون بها في أعلى مقام، وأن نسكن بها بجوار سيدنا النبي العدنان، وأن نشرب بها جميعا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. سيدي يا رسول الله، عشت في الدنيا فعشت فيها ممجدا، وغبت عن الدنيا وما زلت سيدا. صلى الله عليك في كل طلعة، فقد ماتت الأسماء جميعا إلا محمدا. نصلي جميعا ونسلم على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المحبون المحتفلون بمولد أعظم مولود جاء على ظهر الوجود، بمن شرف الدنيا بطلعته وأنار الكون بميلاده، بسيد النبيين وإمام المتقين والرحمة إلى يوم الدين. قال عن نفسه إنما أنا رحمة مهداة. قال عن نفسه لي 5 أسماء، أنا محمد وأحمد، محمد في الأرض وأحمد في السماء، وأنا الماحي الذي محى الله بي الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على عاقبي، وأنا العاقب الذي لا نبي بعدي. نصلي ونسلم على سيدنا النبي سعدت به الأزمان وتعطرت بعبيره الأكوان، والشرك انذر بالنهاية عندما ولد الحبيب وأشرك الإيمان. نصلي يا ربنا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. هيا بنا لنستمع إلى سيدنا النبي. إن كنت محبا، إن كنت محتفلا، إن كنت مشتاقا، إن كنت آملا أن تكون في رحاب سيدنا رسول الله وعلى حوض سيدنا النبي. النبي الإنسان علمنا بعد أن زكاه ربه بالخلق، وإنك لعلى خلق عظيم، بعد أن شرح الله صدره، ألم نشرح لك صدره، بعد أن أعلى الله من قدره ورفع ذكره في العالمين، فهو النبي الكريم وهو النبي العظيم. النبي قال ربنا في القرآن: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه حريص عليكم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. كيف كانت إنسانيته، وكيف كان حرصه، وكيف كانت سماحته، وكيف كانت بشاشته، وكيف كان عفوه. هذه الصفات الكريمة تحلى بها النبي. كيف كان النبي حريصا عليه بعد أن تصلي على سيدنا رسول الله. كيف كان حريصا علي، كيف كان حريصا عليكم. النبي كان حريصا على الأمة، ولذلك لما جاءه القدر أن يرحل إلى جوار الله قال: يا رب من لأمتي من بعد؟ انظر إلى حرص النبي، وانظر أنت على حرصك للنبي. هل أنت على قدر المسؤولية، أم أنك
أنك تتشدق بالكلام. لا بد للكلام من واقع عملي يترجم إلى شارع الحياة. هذا النبي يفارق الحياة، لم يكن نفسي ولا ابنتي ولا عمتي ولا خالتي ولا زوجتي، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول أمتي. قال ربه يا حبيبي يا محمد سنرضيك في أمتك ولا نسوءك أبدا يا رسول الله، ولسوف يعطيك ربك فترضى. هذا حرصه قبل أن يأخذ، حتى أنه فضل على سائر النبيين بدعوة كريمة أعطاها الله لجميع الأنبياء، فكل نبي دعا بدعوته انتقاما من أمته. نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ضيارا، كانت له دعوة دعا بها على من؟ على قومه، على أهله. ولكن إذا نظرنا إلى سيدنا النبي ماذا فعل؟ ماذا كانت حرصه عليك بعد أن تصلي على رسول الله؟ ادخر هذه الدعوة ولم يتعجل بها ولم يدعو بها، ولكنه ادخرها. فلما سئل عن ذلك لما لم تدعو بدعوتك يا محمد؟ قال إنما ادخرتها لتكون يوم القيامة شفاعة لأمتي. هذه الدعوة يدعو بها النبي لمن؟ لي ولا ليشفع فينا ونحن العصاة، ونحن من أهل البغاء وأهل الفجور والعصيان ليل نهار. من منا كان حريصا على سيدنا النبي؟ من صلى عليه اليوم، من يمشي على دربه، من يستنى بسنته، من يدعو إلى عفو وسماحته. هل أنت تفعل كما كان النبي يفعل؟ هذه سنته، هذا شرعه. كان نبينا لا يأخذ السيئة بالسيئة، بل كان يأخذ السيئة بالحسنة. ولذلك قال له ربه ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن. فكان حبيبنا يدفع بالإحسان. ثم كان النبي صلى الله عليه وسلم في حرصه علينا يا سادة في يوم القيامة علم أننا ضعافا وأننا عصاة وأننا لا نمشي على ضرب ربنا ولا على هدي نبينا إلا من رحم ربي. ولذلك كان حريصا علينا في الآخرة في يوم العرض على الله. قالت عائشة بعد أن نصلي جميعا ونسلم على سيدنا رسول الله أين مكانك يا حبيبي يا محمد يوم القيامة؟ في أي مكان تقف؟ قال أقف عند الميزان. قالت وفي أي الجهات تقف؟ عند كفة الحسنات أم السيئات؟ قال عند كفة السيئات. قالت كيف؟ ومن الذي يقف عند كفة الحسنات؟ قال أخي إبراهيم. قالت كيف هذا وأنت المجتبى وأنت المقرب وأنت قال يا عائشة أقف أنا عند كفة السيئات حتى إذا جيء بواحد من أمتي ووضعت أعماله في الميزان فصقلت السيئات وطاشت الحسنات فإذا بي أخرج بطاقة صغيرة لهذا العبد أنه قد قال فيها لا إله إلا الله وأن محمدا هو رسول الله وقد صلى علي مرة واحدة في الحياة، فأقوم بوضعها في الميزان فتسقل الحسنات وتطيش السيئات ويدخل إلى جنة الله برحمة الله. إذا كان الأمر كذلك كان حبيبنا حريصا علينا، أما آن لنا أن نبادله بنفس هذه الدرجة ونصلي عليه؟ أما آن لك أن تصلي على حبيبك النبي يعلمك المعاملة، يعلمك الإنسانية مع الإنسان ومع الحيوان ومع الجماد. النبي الإنسان علمنا هذا الأمر. حينما بكى الكذب نزل على الفور وطيب بخاطره ثم قال لأصحابه وهذا جماد لو لم أنزل وأقوم بتطيب خاطره لظل
سيظل يبكي إلى يوم الدين، ولكن كان من الأولى أن نبكي نحن يا سادة. الجزع بكى ونحن البشر لم نبكي ولم نصلي. النبي يحن إليه الحيوان ويشكو إليه من سوء معاملة من صاحبه، ويقول له ماذا بك؟ حينما أشار إليه النبي جاء البعير فقال الأنصار نخشى عليك يا رسول الله، نخشى عليك من هذا الحيوان لأنه قد أصيب بالصعب ونخاف عليك، لا تدخل إليه. قال النبي لا عليكم، ودخل النبي البستان ونظر إلى البعير وأشار إليه، فجاء البعير خر ساجدا بين يدي رسول الله. قال لما هذا؟ قال إن صاحبي يا رسول الله يفعل في كذا وكذا. فنهره النبي وقال أما تتق الله في هذه البهيمة وتحسن إليها؟ أصبحت قلوبكم كالحجارة؟ قست قلوبكم. فإذا كان البعير حنى إليه وإذا كان الجماد حنى إليه، أما آن لنا أن نصلي عليه؟ أما آن لنا أن نكثر من الصلاة عليه؟ البقاء مضيق، المشايخ مستعجلين، الشيخ مستعجل، وإحنا كان المفروض أن احنا نفرد لكم ماذا ينبغي على كل واحد أن يوصف بالإنسانية في نقاط قليلة، ولكن لضيق المقام ولكثرة العلماء وازدحامهم نقول لكم كل عام وأنتم بخير، وفقنا الله لما يحب ويرضاه، وإلى لقاء آخر إن شاء الله. هكذا إخوة الإيمان والإسلام استمعنا إلى رحاب العلم والعلماء، حيث كان يبحر بنا مديرنا حول إنسانية الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. جاء الحبيب إلى الوجود يتيما، والكون في ضرب الظلام سقيما، فأنار للكون العليل ظلامه بشريعة لا تقبل التقسيما، فهي الشفاء لكل قلب مودع ومزاجها بين الورى تسنيما. يا مؤمنون بأن أحمد مرسل صلوا عليه وسلموا تسليما. والآن مع مسك الختام، حيث الابتهال والمدائح النبوية في عظمة وشأن سيد البرية محمد صلى الله عليه وسلم، وفضيلة الشيخ إبراهيم حسين إبراهيم الحجراتي الذي هو حديث عهد بدخول إذاعة القرآن الكريم، سائلين المولى تبارك وتعالى أن يكتب له التوفيق وحسن الأداء، فاستمعوا إليه وأنصتوا لعلكم ترحمون. بالليل نور محمد كضحاه وجه النبي. اللهم صل عليه. وجه النبي. اللهم صل عليه. سيدنا النبي. وجه النبي.
امتد في تسبيح من أقام والجذع يخشى أن يفارق أحمدا والجذع يخشى أن يفارق أحمدا يبكي حنينا والنبي يراه كل القلوب تميل عند محمد كل القلوب تميل عند محمد كل القلوب تميل عند محمد وتفيض بالصلوات يا الله سيدي يا رسول الله يا خير خلق الله يا رحمة للعالمين أرسلك الله
بك الرسل الكرام نادت بك الرسل الكرام نادت بك الرسل الكرام فبشرت وملائكة الرحمن خلفك سجدا يا سيدي يا خير خلق الله يا من بالمدينة المنورة أسكنك الله يا خاتما للمرسلين ومن به تشفى الجراح لمن أراد تداويا يا خاتما للمرسلين ومن به يا خاتما للمرسلين ومن به تشفى الجراح لمن أراد تداويا يا خاتما للمرسلين ومن به الله الله تشفى الجراح لمن أراد تداويا قالوا يتيما قلت ذاك وسامه يعلو به فوق الكواكب ساميا يا خاتما للمرسلين ومن به تشفى الجراح لمن أراد تداويا قالوا يتيما قلت ذاك وسامه يعلو به فوق الكواكب ساميا ما كان مثلك أن يكون له أب يرعاه أثناء الطفولة آويا يا خاتما للمرسلين ومن الله الله تشفى الجراح لمن أراد تداويا قالوا يتيما قلت ذاك وسامه يعلو به فوق الكواكب ساميا ما كان مثلك أن يكون له أب يرعاه أثناء الطفولة آويا إن كنت لم تنعم بظل أبوة فالله آثر أن يضمك راعيا يا خاتما للمرسلين ومن به تشفى الجراح لمن أراد تداويا قد كنت طفلا فوق فتي حليمات تأبى الرضاع سوى نصيبك راضيا قد كنت طفلا فوق فتي حليمة تأبى الرضاع سوى نصيبك راضيا تعطيك فتي اليمن تقبل شاكرا تعطيك تحيا أخيك ترفض آبيا عجبي لطفل لا يميل بكفه كف العذاب
شاف دكتور سيدنا لسه بس. هكذا إخوة الإيمان والإسلام اختتمنا هذه الأمسية الدينية في هذه الرحاب الطاهرة، رحاب مسجد التوحيد بزاوية بلتان التابع لإدارة برشون بمديرية أوقاف القليوبية، احتفالا واحتفاء بميلاد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أغر عليه للنبوة خاتم من الله من نور يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال بالخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليدله فذو العرش محمود وهذا محمد. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.